صباح البارد والجو ديال الشتا. صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو احسن الاحوال، ومرحبا بكم في قناة يوسف بالحمر. عاوتاني اليوم هي السلسلة العطلة غادي كيدندن، كيرتاح شوية عاوتاني كينوضوهم، عاوتاني ملي يولفوا يقولوا لهم العطلة، هكا غاديين. المهم ها هو يوسف غادي عاوتاني كاع ما شبعان الناس. قول صباح الخير. صباح الخير عليكم، بخير على بالكم مزيانين خوتي بزاف بزاف هانيين امين بخير. شكرا على المميزة بالحمل و like والبنو like. شكرا على القناة. قال لكم يوسف شاركوا الله يسهل عليكم. المهم انا اليوم عاوتاني غنبقى بوحدي. وها هو جا transport صافي يوسف هو مشى. المهم مشاو نيسي وانا رجعت بوحدي للدار. دابا غادي نفطر، غنوض نوجد واحد الحريشات كيجيو رائعين، انا غادي نوجدهم معاكم وتجربوهم عاد حكموا. يوسف كيعجبوه بعدا، كيجيو زوينين والله الا كيجيو زوينين. المهم انا بوحدي اليوم كيمشي يوسف كدوخ ليا الدبانه، كنبقى بوحدي في الدار. المهم غنفطر ونسالي وغنوض نوجد هذوك الحريشات ونشاركهم معكم. خليوكم معنا وما تنساوش ال partage و like و abonner، الله يسهل عليكم. وهادو هما الحريشات ديالنا، يجيو محمرين من التحت ومن الفوق. نقسم معكم وحيده باش تشوفوهم كي جاو. تبارك الله كتيجيو، غير الريحة اللي طالعه منهم غزاله تبارك الله. ما تنساوناش من like و abonner وشي commentaire زوين عافاكم. واليوم انا راه بوحدي ما معاياش يوسف، قلت نوجد ليه هاد الحريشات هادو باش نفاجئو بهم حيت عز عليه الشوفان. انا وجدت ليه هاد الحريشات هادو، يدي منهم فطورو لل centre ويدير منهم ال goûter ان شاء الله يا ربي. المهم وجربوهم، اللي عاد جربوه راه عاد غادي نتحكموا. تفرجوا الفيديو حتى الاخر الله يسهل عليكم. ودابا خليكم مع المقادير والطريقة ديال التحضير، وشكرا لكم. ودابا ان شاء الله غادي نبداو في العمل باش نوجدوا الحريشات ديالنا. غادي ناخذ واحد الزلافه بعدا، غندير فيها كاس ديال الشوفان، غنخوي عليه الماء طايب، صافي غادي نحركو مزيان ونخليه يتشرب هذاك الماء ونحطو على جنب. غادي ناخذ واحد البيضة، كاس مع مرش ديال سنيده، واحد الكيس ديال vanille، اللي بغى يدير الليمون يديرو حتى هو كيجي زوين. غادي نزيد واحد الدانون vanille، غادي نخلط هاد المقادير مزيان. نزيد واحد القبيصه ديال الملحة باش نعدلو المذاق. كنزيدو كاس ديال الحليب دافي. الا ما عندكمش الحليب ديروا الحليب غبرة، المهم اللي كان. الا درتو الحليب غبرة كديروا كاس ديال الماء وجوج معالق كبار ديال حليب بودر. نزيدو واحد جوج معالق ديال الزيت. صافي وكنخلطوا المقادير حتى ينسجموا مع بعضياتهم، ما نخلطوش بزاف المهم ينسجموا. كتجي زوين هاد، بخصوص اللي عندكم الليمون ودرتو فيها الليمون. انا حيت فايته دايرها بالحليب قلت نجربها معكم بعدا بالحليب ومرة اخرى ندير ديال الليمون. صافي كناخذ هذاك الشوفان بعد ما رطاب وكنزيدوه في هذا الخليط. صافي كنخلطوا هاد الشوفان مع هاد المقادير وكنديروا السميده شوية بشوية، السميده ديال الحرشه والبسبوسه. كنزيدو جوج خمارات. انا كاع ما بغيت نزرب الفيديو، مخليها باش تتبعوا جميع المراحل باش تخرج لكم زوينة وصدقوني رائعة. كنخلطوا غير بال fouet بلا ما نستعملوا يدينا، غير بال fouet كيطلعوا زوينين. ما كنزيدوش السميده في دقه واحدة، كل مرة كنزيدو شوية، كنبقاو نخلطوا حتى ناخذوا القوام اللي بغينا. كنستمروا بنفس العملية، كنزيدو السميده نحركو شوية، عاوتاني نزيدو شوية السميده ونحركو حتى يتجمع لينا الخليط. صدقوني راه ساهلين في التحضير ودغيا كيوجدوا وصحيين. الناس اللي عندهم الشوفان وما عرفوا ما يديروا به، هذه هي الطريقة باش تخدموه. صافي كنحصلوا على عجينه بحال هكا تكون كتلصق في اليدين شوية. كناخذ الطاوه فيها ورق الطبخ. كناخذ الشوفان، هذاك الشوفان اللي كان عندي درت نص في الخليط ونص خليته. غنبدا ندير يديا في الماء ونشكل كويرات بهذا الحجم هذا. نتوما ديروا الحجم اللي بغيتو. صافي كنفندهم في الشوفان بهذه الطريقة هذه، وكنحطهم في الطاوه. بغيتو تفندوهم من جوج جوج فندوهم، انا كندير اي جهة باش يقدني الشوفان. بغيتو تفندوهم من جوج جوج فندوهم، وحاولوا ديروهم شوية مباعدين على بعضياتهم، حيت راه كيخمروا، حيت فيهم جوج خمارات راه تبارك الله كيخمروا. دابا يطيبوها تشوفوهم كيفاش ولاو مقاربين، راه شفتوهم في الاول ديال الفيديو. صافي كنبقاو بهاد الطريقة هذه حتى كنكملوا العجينة ديالنا. والفران راه مشعلاه كيسخن. ملي غندخل ليه الحريشات غادي نقص الحرارة، نخليها على 180 من الفوق ومن التحت حتى يطيبوا. ندير الطاوه الوسط، ماشي الفوق وماشي التحت، الطاوه غادي تكون الوسط. بالنسبة للناس اللي عندهم فران ديال الغاز يديروهم الفوق حتى يطيبوا وعاد يهبطوهم لتحت. وهادو هما الحريشات ديالنا يجيو محمرين من التحت ومن الفوق. خليتهم حتى طابو، شعلت عليهم فوق ولتحت حتى طابو من التحت، وطفيت لتحت وخليت الفوق تحمروا واحد شوية. نقسم معكم وحيده باش تشوفوهم كي جاو. تبارك الله كتيجيو، غير الريحة اللي طالعه منهم غزاله تبارك الله. ما تنساوناش من like و abonner وشي commentaire زوين عافاكم. واليوم انا راه بوحدي ما معايا شي يوسف، قلت نوجد ليه هاد الحريشات هادو باش نفاجئوا بهم، حيت عز عليه الشوفان. انا وجدت ليه هاد الحريشات هادو، يدي منهم فطورو لل centre ويدير منهم ال goûter ان شاء الله يا ربي. شكرا لكم على المشاهدة، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي.